السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة ضحى شانيل مع وصفة جديدة وفيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم واحد الطبق اللي هو جد جد مميز. كنحضروه هكذا في المناسبات ولا في الأفراح ديالنا، اللي هو اللحم بالأناناس والمشماش. كيجينا مدغمر على حقو طريقو كما كتشوفوا معايا. طبق اللي هو في الصراحة جد رائع مميز ولذيذ بزاف بزاف وراقي في نفس الوقت، والطريقة اللي هي روعة وبسيطة في نفس الوقت. كيستحق تجربة، واكيد اكيد الا جربتوه غادي ينال اعجابكم. بقاو معايا نشوفوا المقادير وطريقة تحضير هذا الطبق هذا في هذا الفيديو. غادي نحتاج في المقادير تقريبا عندي هنايا 2 كيلو ديال اللحم. اختاريت انا هنا اللحم الغنمي من الجهه ديال الكتف، هي اللي كتكون الحيمه ديالها طريه وفتيه وكطيب لينا بسرعه. وغادي نحتاج كذلك عندي هنايا تقريبا واحد 3 ديال البصلات. البصله ديما كنستعمل انا البصله البيضاء اللي شنفتها هنايا رقيقه بزاف. وغادي نحتاج كذلك عندي هنايا معدنوس، استعملت فيه تقريبا غير قليل، يمكن لكم نتوما ديروا هكذا حزيمه وترميوها هكذا مع اللحم. وعندي هنايا معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال العطريه اللي كتكون خاصه باللحم، عندي هنايا معلقه صغيره ديال قزبر حبوب. غادي نحتاج تقريبا 3 ديال الفصوص ديال الثومه اللي حكيتها هكذا في حكاكه رقيقه. غادي نحتاج كذلك معلقه صغيره ديال السكينجبير ومعلقه صغيره ديال الكركم اولا الخرقوم البلدي. غادي نحتاج كذلك معلقه صغيره ديال الفلفل الاسود اولا الابزار. وعندي هنايا تقريبا واحد نص كاس ديال الماء. غادي ناخذ واحد الاناء فين غادي نديرو التتبيله ديال اللحم. غادي ناخذ المعدنوس هو الاول، قطعته هنايا قطع اللي هي رقيقه بزاف كما قلت لكم في الاول، يمكن لكم تضيفوا هكذا حزيمه مع اللحم بلا ما تقطعوها. غادي نضيف كذلك 3 ديال الفصوص ديال الثوم كما ذكرت في الاول. وغادي نضيف معلقه صغيره ديال الملح. من الافضل ان الملح دائما ما نكثروهاش حتى يذوق الانسان. وغادي نحتاج كذلك معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال العطريه الخاصه باللحم، معلقه صغيره ديال قزبر حبوب كيعطيه واحد النكهه زوينه لهاد التتبيله اللي غادي نديرو للحم. عندي هنايا معلقه صغيره حتى هي ديال الكركم، وعندي كذلك معلقه صغيره ديال الابزار. صافي غادي نخلط بواحد نص كاس ديال الماء هاد العطريه هذه مزيان حتى تنسجم ليا. ونبقى نضيف قطع ديال اللحم غير بالتدريج، نبقى نضيف قطعه بقطعه وانا كندخل ليها التوابل مزيان باش نتاكد بان اللحم غادي يتشرب ليا مزيان ديك التتبيله. دائما فوق ما كنبغيو نصبوا اللحم كيخصنا ضروري نرقدوه شويه هكذا في العطريه باش هكذا كنحصلوا على واحد المريقه اللي هي زوينه، وحتى اللحم كيكون شرب ديك العطريه وكيطلع زوين. غادي نغطيه هنايا بفيلم اليمونتير ونخليه جانبا مده ساعتين المكانه ولا 3 سوايع. وجهد ما بقى لينا في الشرموله ديالو كيطلع لينا في الصراحه بنين بزاف. من بعد ما خلينا اللحم واحد المده اللي هي كافيه حتى تاكدنا بانه شرب ديك التتبيله ديالو مزيان، غادي ناخذ دابا طنجره ديال الضغط فين غادي نطيبو. غنوضع اللحم بهذا الشكل هذا، غنوضعوه هو الاول في الطنجره. ما غاديش ياخذ لينا نهائيا الوقت بزاف في الطياب، دغيا كيوجد هاد الجهه ديال الكتف دغيا كطيب لينا. فوق منها غادي نوضع ديك البصله اللي شنفتها رقيقه بزاف، غادي نوضعها فوق منها بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. من الافضل انكم ديروا شي طنجره اللي هي كبيره باش هكذا اللحم كيلقى فين يطيب وكيطلق ديك المريقه ديالو فين كيتعسل فيها. دابا هنايا غادي نضيف عندي هنايا الزيت النباتيه تقريبا ضفت واحد المعلقه كبيره، وغادي نضيف معها كذلك معلقه كبيره ديال زيت الزيتون. غادي نخلط بينات هاد الزيوت هادو. ضفت كذلك واحد الكاس صغير ديال الماء. ديجا عندنا البصله هنايا واللحم غادي يطلقوا لنا الماء ديالهم مزيان، وغادي نطيبهم واحد العافيه اللي هي مهيله بزاف. من بعد ما وضعت الحيمه كتقلى مع ديك البصيله وسديت عليهم على عافيه مهيله كما قلت لكم في الاول، غادي نخليهم كيطيبوا على خاطرهم وندوز انايا باش نصاوب زين اللي غادي يرافق لينا هاد اللحم هذا. عندي هنايا اللوز اللي فسختو وكنحمرو دابا في واحد الزويته اللي هي بارده، وغير ياخذ ليا داك اللون الذهبي غادي نحيدو وندوزو باش نوريكم الطريقه ديالي كيفاش كندير نعسل المشماش.
غادي ناخذ هنايا واحد الكاسرونه، غادي نوضع فيها تقريبا 2 كؤوس ديال الماء بارد ولا الماء سخون اللي توفر لكم، وغادي نضيف المشماش من بعد ما كيكون الماء ديالنا صافي بدا كيغلى. غادي نضيف كذلك 2 معالق كبار ديال السكر الخشن، يمكن لكم تضيفوا اكثر، انا هنا مازال غادي نضيف العسل في الاخير. غادي نضيف كذلك عويدات ديال القرفه اللي كيعطيو حتى هما واحد النكهه زوينه لهذا المشماش هذا فاش كيجي كيتعسل. صافي غادي نضيفهم بهذا الشكل هذا، نخليهم تقريبا واحد 10 دقائق، وغادي نضيف العسل تقريبا واحد 2 معالق كبار، غادي نضيفهم على المشماش بهذا الشكل هذا. صافي غير غنيتشرب ليا داك الماء ديالهم، غادي نطفي عليهم ونوضعهم جانبا. من بعد ما كيطيب لينا المشماش وكنصفيوه من ديك المريقه اللي كتكون فيه، كنوضعوه جانبا. كناخذ هنايا الكركاع وكنحاول حتى هو نعسلو بهذا الشكل هذا، كيعطينا حتى هو واحد المذاق اللي هو زوين بزاف. ندوزو دابا باش نوريكم طريقتي كيفاش كندير نعسل الاناناس. عندي هنايا واحد المقله اللي كتكون هكذا عريضه، كنوضع فيها كاس ديال الماء وكنخلي داك الماء حتى كيسخن ليا مزيان بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا معايا. وكناخذ القطع ديال الاناناس كنوضعهم بهذا الشكل هذا وحده حدا وحده كتجيني افضل. انا هنا استعملت الاناناس اللي كيكون كيتباع عند العطاره، ما استعملتش هذاك ديال البواط، استعملت هذاك المجفف. صافي غادي نستعمل القطع على هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا راني ما كثرتش الماء نهائيا، درت غير قياس حيت الاناناس كما كتعرفوا دغيا كيطيب لينا. غادي نخليه حتى يشد راسو وغادي نقلبوا على الجهه الاخرى كما غادي نوريكم. غيشد ليا راسو غادي نضيف عليه دابا تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال السكر الخشن باش يتعسل ليا. انا هنا غادي نحاول نعسلو مزيان، ما غاديش نخليه في هذا اللون اللي فيه اللون الابيض، غادي نحاول نعطيه اللون ديال المشماش، نعسلو مزيان. غادي نخليه حتى يقرب يتشرب ليا داك الماء اللي فيه، وعاد ديك الساعات غادي ندوز نبدا نقلبو وحده بوحده. وندوزو دابا مباشره باش نقلبوه. انا عندي هنايا داك العود الخاص بالشواء هو باش غادي نبقى نقلب، استعملوا نتوما غير فرشيطه ولا اي حاجه توفرت لكم بحال صافي غادي نبقى نقلبوا على الجانب الاخر حتى يتشرب ليا داك الماء اللي كما قلت لكم في الاول، يتشرب ليا داك الماء مزيان. وعاد غادي نضيف عليه حتى هو واحد 2 معالق كبار ديال العسل. كما كتشوفوا معايا هنايا انا خليته حتى تعسل ليا مزيان الاناناس وخدا هذا اللون هذا الذهبي، ما خليتوش نهائيا في اللون الابيض. هكذا كيجي افضل من انكم ما تعسلوهش، من الافضل انكم تعسلوه مزيان بهذا الشكل هذا وتوضعوه جانبا. ندوزو مباشره باش نطلعوا على الطنجره ديالنا ونشوفوا اللحمه ديالنا فين وصلت. اللحم ديالنا بعد ما فتحنا عليه لقيناه باللي طاب صافي. دابا غادي نجهد عليه شويه العافيه باش ديك المريقه كتعسل ليا وكتدغمر مزيان. كما كتشوفوا اللحم صافي طايب، هذا هو الجهد ديالو. غادي نخلي ديك المريقه باش توكح ليا شي شويه وتعسل صافي، وغادي نطفي عليه وندوزو مباشره باش نقدمو معكم في الطبق ديال التقديم. ندوزو دابا باش نقدمو اللحم ديالنا في الطبق ديال التقديم. غادي نوضع هكذا اللحمه في الوسط بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، ما خداش لنا نهائيا وقت في الطياب ديالو، دغيا طاب لينا صافي. دابا من بعد ما انتهيت غادي ندوز باش نوضع لاصوص مع الجوانب، واحد لاصوص اللي طلعت لينا ما شاء الله مدغمره وبنينه على حقها وطريقها. غادي نديرها في الجوانب بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، ما غاديش نديرها فوق اللحم، غادي نوضعها غير على الجوانب ديال الطبسي. وغادي ندوز مباشره باش غادي نوضع الاناناس في الجوانب كما كتشوفوا معايا. التزيين دائما كما كنقول لكم كيبقى اختياري، يمكن لكم تزينوا بالطريقه اللي كتبغيو. انا غير بغيت نشارك معكم هذه الطريقه اللي قدمت بها انايا. ومن بعد ما كنتهي كناخذ المشماش وكنبقى نوضعوه فوق الاناناس بهذه الطريقه هذه اللي غادي نوريكم انايا. نوضعوه بهذا الشكل هذا، يمكن لكم نتوما توضعوه هكذا فوق اللحم علاش لا. صافي غادي نبقى نقدمو بهذا الشكل هذا كما شفتوا معايا. ومباشره غادي نوضع الكركاع فوق من المشماش كما كتشوفوا. جا واحد المنظر اللي هو في الصراحه زوين وغزال. ولا الا ما توفرش لكم يمكن لكم تستغناو عليه ولا ديروا تما غير اللوز بحال. المهم حصلنا الاهم اننا حصلنا على واحد طبق اللي هو مميز للغايه.
وفي الاخير غادي ناخذ داك اللوز اللي قليناه قبيله في زويته، غادي نوضعوه فوق اللوح بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. وداك شويه اللي غادي يبقى ليا غادي نحاول نوزعو على الجوانب كامله ديال اللحم. وغادي ناخذ دابا مباشره داك شويه ديال الكركاع اللي بقى ليا قبيلات، غادي نوزعو حتى هو في الجوانب بهذا الشكل هذا على اللحم، نحاول ندورو عليه كامل صافي، وغادي نقدموه بالصحه والراحه. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق اللي شاركت معكم اليوم، الطبق ديال اللحم بالاناناس والمشماش والكركاع اللي جا الصراحه واحد الطبق لا يعلى عليه، مذاق ولا اروع، بواحد الضخميره اللي هي معلكه ومعسله في نفس الوقت. كنتمنى فعلا انه يعجبكم وتجربوه، كيستحق فعلا التجربه. وما تنساوش تشاركوا مع عائلتكم والاحباب ديالكم وحتى الاصدقاء ديالكم وفي مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش هكذا يبقى يوصلكم كل جديد. كنشكركم بزاف على التعاليق ولي لايك اللي كتخليو ليا، كيفرحوني دائما بزاف بزاف. شكرا شكرا على المتابعة، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.